اليوم خريطة التمثيل قانوني أمثل سلسلة ستيكي في لعبة ساطورة قريبا شكرا على الطعام اشتريتها أشياء أنا أكتب وايد تجروني تحت التعليقات اللعبة بدون ألعابها وشكرا على الطعام وأطمر الثانية وتعنيني أنزل لعبة شاورما بألف ثانية وإن شاء الله أن أكتم ألعاب أنتم تحبوها تجروني تحت تعليقات ألعاب أنتم تحبوها اللعبة تريدون ألعبها تجروني تحت التعليقات إن شاء الله ألعبها شكرا على الطعام المؤلف اشترت قناتي شكرا إليه وقانوني سلسلة كل صلوة قريبا أنزلها قريبا شروني كل أنتم تشترطون أنا